فرحتي وأدبارات شقوتي هيا انهجوا سيراتي. بوركت من تائبي فاهنأ يا صاحبي قد فزت بالمطلب. تبت يا فرحتي وأدبارات شقوتي هيا انهجوا سيراتي. بوركت من تائبي فاهنأ يا صاحبي قد فزت بالمطلب. تبت يا فرحتي وأدبارات شقوتي هيا انهجوا سيراتي. بوركت من تائبي فاهنأ يا صاحبي قد فزت بالمطلب. تبت يا فرحتي وأدبارات شقوتي هيا انهجوا سيراتي.